احسن والله. يا رب يرفضوا كل اللي عايز يروح، واهم حاجه الناس البارده اللي نفسها تيجي المانيا. كومنت ما احبش ان انا اشوفه خالص على البروفايل بتاعي، لان عموما يعني البروفايل بتاعي ما هو الا والفيديوهات عموما ما هي الا مساعده للناس. وانا اصلا عامل البروفايل ده عشان الناس يعني تسافر وتشوف طريقها وتتوكل على الله. بس كلامي لصاحب الكومنت، ايه مشكلتك؟ هي ايه مشكلتك ان الناس تسافر انت هتستفاد ايه لما يمنعوا ولا يرفضوا الناس ان هي تسافر المانيا؟ بجد هتستفاد ايه؟ ايه اللي عايد عليك مثلا من ان الناس ما تسافرش او تيجي المانيا؟ وان الناس اللي نفسها تيجي المانيا ده هيضرك في ايه لو الناس جت او ما جاتش؟ يعني هي لو الناس دي جت المانيا هتضرك في ايه؟ هل هتاخد رزقك؟ مش هتاخد رزقك خالص والله. ولا حد هيجي ناحيتك ولا حد هيعمل لك حاجه. هو هنا كل واحد واللي بيعمله، عمل كويس لنفسه عمل وحش لنفسه. ايه مشكلتك ان الناس تيجي المانيا؟ ما يا رب الناس كلها تيجي المانيا. بجد يعني مش عارف ليه، يعني ايه مبرر الكومنت ده يتحط في فيديو زي اللي انا بقوله؟ وبالمناسبه أنا يعني الفيديو اللي انا كنت منزله مش بقول للناس يا رب ما تيجوا المانيا، انا بحذر الناس وبوعيها علشان تخلي بالها من لغتها وتيجي وتتقن لغتها وتيجي عارفه تتعامل ويبقى ليها فرصه كويسه انها تيجي. انت فهمت غلط، يعني الفيديو ما كانش ان هو يا رب الناس ما تيجي المانيا، لا طبعا. انا عمري ما هعمل كده. انا كل كلامي وكل فيديوهاتي بساعد الناس ان هي تسافر وتغير من وضعها وتيجي المانيا. هي ايه مشكلتك بجد؟ وليه الكومنت ده؟ حب الخير لغيرك كده، ويعني اللي هيجي ده مش هيجي ياخد من رزقك. والمصري اللي هيجي ولا العربي اللي هيجي المانيا عمره ما هيجي ياخد من رزقك ولا هيجي ياخد مكانك. بجد يعني مفيش مبرر خالص ان واحد يتمنى لواحد. الله اعلم انت قاعد في المانيا ولا قاعد في مصر ولا قاعد فين، بس مش مبرر خالص ان انت تتمنى لغيرك ان هو يترفض او ان هو ما يجيش المانيا. ليه؟ ليه بجد؟ مفيش اي مبرر لكده. يعني مش عارف، يعني عايز اقول لك راجع نفسك او حاجه، بس يعني هي شخصيات بقى وبعدين حب الخير للغير ده جهاد لا تقوى عليه كل النفوس، يعني او معظم النفوس. بس كل اللي اقدر اقوله لك ربنا يهديك وحب الخير لغيرك كده. والله العظيم اللي هيجي ما هياخد من رزقك ولا هياخد مكانك والله. ساعد الناس وساعدوا الناس وحبوا الخير لبعض. كان الله في عون العبد ما كان العبد في عون اخيه. يعني ساعدوا الناس ومحدش بياخد رزق حد والله، ولا حد بياخد مكان حد خالص. كومنت بصراحة ما كنتش احب اشوفه على بروفايل نهائي نهائي بصراحة. ربنا يهديك.